صباح الخير عليكم خوتي، جيسبر راكم ملاح باسكو حنا رانا فريمون ملاح. خليناكم في البلاد مع طليبه، مع لويزا حنون، مع الانجينير حسن والتوفيق وسعيداني، وهذا يضرب في هذا وهذا يسب في هذا وهذا يحبط في النيفو في هذا. حنا قررنا نروحوا من با نيفو هذا النيفو الهابط هذا لا ميديوكريتي هذيك التمسخير هذاك، وقررنا نروحوا واحد الدوله مطوره والدوله كبيره، وهذه الدوله اسمها المانيا. نعم خويا حنا رانا في المانيا جماعه اليوم، وهذه المدينه اللي رانا فيها اسمها تخيير. سي اون بوتيت فيل الموند parmi les plus petites villes allemandes de toute l'Allemagne. واش رانا نديرو هنا اليوم؟ رانا كشفنا في واحد المدينه هذه صغيره اللي بالك اصغر من شلف ولا اصغر من مشريه ولا اصغر من حتى من هذوك المدن الصحراويه تاعنا كيما اليزي وكسيتيرا، ولكن في المدينه الصغيره هذه يا خاوتي عملوا مليح. هنا ماشي بلاد سعيداني، هنا ماشي بلاد جنرال توفيق ولا ماشي بلاد بوتفليقه والسعيد اكسيتيرا. في هذه المدينه الصغيره كاين دي زوزين تخشى في القاعه ما كاينش تخش سبحان الله. حتى توحشنا شكار تاع الزبل ما لقيناهمش، شكار الكحله هذيك ما لقيناهاش كاع. مدينه جديده، مدينه قديمه، عندهم التراث تاعهم محافظين عليه، فيها السياحه، فيها الصناعه. شوف برا كتشوفوا كاين غير الناس تخدم وتروح، ما كاينش اللي قاعد ما يخدمش هنا اكسيتيرا. ونو سوم اون المانيا، حبينا نتكلم لكم على الالمان، حبينا نبارطاجيو واحد ليكسبيريونس عليكم على الالمان، باسكو حنا في بالنا باش يجي التطور pour qu'il y ait un développement en Algérie, il faut qu'on apprenne des nouvelles expériences. Il faut vraiment qu'on apprenne des nouvelles expériences et qu'on ne reste pas uniquement à écouter la classe politique تاعنا incompétente اللي يتبادل في البلاد. اليوم في الالمان عندهم سيستم فيدرال. هذه لا ريجيون اللي رانا فيها واللي زاد فيها كارل ماركس، مع بالي بلي ما يعجبوش الناس اللي كنهضر على كارل ماركس كي لان دي بير دو كومونيزم لوتور دو كابيتال. لا ريجيون هادي عايشه جونزان لاندر، عندها لي كومبيتونس تاعها، هي اللي تحكم في الضرائب، هي اللي تحكم في القانون الماليه تاعها، هي اللي تحكم في كلش، والي غولي العاصمه برلين غير في السياسه الخارجيه لا بوليتيك ايترونجير وسياسه الدفاع وكلكو زوتر اوبسيون. يعني هما avec des simples systèmes fédéraux ils ont développé un véritable pays. Le taux de chômage en Allemagne il est pratiquement très bas. عندهم l'industrie très développée leur industrie. Mais comment ils ont pu réussir؟ يا جماعة لازم نفهموا مليح. هذو الكفار اللي يهضروا عليهم السلفيين اللي يسمعوا لهم في البلاد، هذو الكفار اللي الوهابيين اللي يتكلموا في البلاد، هنا عندهم الحق، هنا عندهم العدالة، هنا عندهم عدالة اجتماعية. حنا درنا دون دي بتي فيلاج في الألمان، ما كاش فيلاج ما لقيناش فيه ستاد، ما كاش فيلاج في الألمان اللي فيه 3000 ولا 4000 ابيتون ما كاش بيسين، ما كاش اون كراش. هنا يستثمروا في الإنسان. Ici en Allemagne ils investissent sur l'homme, ils donnent de la chance à l'homme, ils veulent que l'homme s'épanouisse, ils s'insistent sur l'épanouissement de l'homme. C'est comme ça que le pays peut s'épanouir. وزيد نكمل لكم حاجه سي تري امبورطونت. عبركم هنا في النشيد الوطني تاعهم في الالمان واش عندهم دويتشلاند اوبر اليس، الالمان فوق كلش. هما ما عندهمش هذه السياسات لي كلون، هذا يضرب في هذا وهذا بوتفليقه ماشي مليح وهذا اكسيتيرا وهذا. هما عندهم الالمان ابري تو، يعني البلاد افون تو. هنا عندهم بليزيور بارتي بوليتيك، عندهم الاس بي دي باغ اكزومبل، عندهم سي اس او، بصح كي يديروا بيناتهم عندهم واحد لا تراديسيون بوليتيك في الالمان يعيطوها لي كواليسيون، يعني كي يحكموا الحكم يحكموا بليزيور بارتي او ميم طون. ميركل باغ اكزومبل جي اف سي اس او كي دير قرار ولا تسقسي صحاب الاس بي دي، وفي البارلمون كيكونوا حاجه مليحه هما ما يضربوش بيناتهم، ما يتقاتلوش على بلادهم، هما يقول لك لانتيغي ناسيونال لانتيغي جينيرال. كي يلحقوا المصلحه تاع الوطن كاع يفوتيو وكاع ينوضوا على بلادهم. سي بور سا كو ميركل كاع يتبعوها عندها كونسنسوس ناسيونال. حابين برك نبارطاجيو معاكم هذه الاكسبيريونس باش نخرجوكم من ذاك الفكر الطايح، الفكر لو ديكنا اللي راكم فيه على جهه طليبه والجماعه ولويزا حنودي لا كاد ديكنو. حابين ندوكم دوله متطوره، والتطور منين يجي سورتو يا جماعه دويتشلاند اوبر اليس، فكروها مليح، بلادنا افون تو. ان شاء الله بنقدروا نتعلموا هذه العقليه. نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله.